السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد الصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم خياتي معايا في فيديو جديد. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير مهنيين اي سورتو بالصحة والسلامة ان شاء الله. اليوم حبيت نطلع عليكم وصفة خفيفة ظريفة واللي هي كبدة مشرملة. انا اليوم حنستعمل كبدة تاع الدجاج، راح نطيبوها بنفس الطريقة هي ولا تاع الغنمي ولا حتى تاع البقري. هنا نحط حوالي 3 مغارف كبار تاع الزيت بعد ما نكون غسلنا الكبدة تاعنا نقيناها مليح ونخلوها تقطر مليح من هذاك الماء. بعد ما سخنت الزيت نحط الكبدة تاعي تتقلى مليح، وهنا راح نطيبوها نص طياب. طبعا بعد ما نكونوا درنا لها شويه تاع الملح، والملح ما نكتروش بزاف، نخلوها طيب على نار قليله حتى تطلق هذاك الماء كامل. وهنا بعد مرور حوالي 5 دقائق هكذاك كما قلت لكم نطيبوها نص طياب. هنا لازم نقطروها باش نتخلصوا من هذاك الماء اللي طلقاتو. وبعد ما نقطعوها. وهنا الكبده تاع الدجاج ننصحكم ما تقطعوهاش صغيره بزاف باسكو كي طيب هي ديجا اصلا تمتم الطيب صافي ما فيهاش الروح كما نقولوا، وكي نحطوها طيب راح تزيد تتكمش في نفس المقله. مي لازم نرميو هذاك الماء اللي طلقاتو كامل الكبده. نحط حوالي 2 سنينات تاع الثوم على حسب الكميه تاع الكبده مع مغرف كبيره تاع الزيت. نخلو هذاك الثوم تتقلى مليح. كي نشمو ريحه الثوم بدات تطلع صافي نعرفوا بلي خطات حقها في التقليه. في هذه المرحلة نضيفو لي زيبيس، وانا هنا استعملت عكري حلو والكمون مع فلفل الكحل. نخلوهم يتقلاو مليح. عندي مغرف صغيرة تاع طوماطيش نفتحها في شوية تاع الماء ونضيفهم، وهنا الماء ما نديروش بزاف كيما نعرفوا الكبدة تمتم الطيب. نغطي المقلة تاعي ونخليها هذاك الماء حتى يغلي. كيما راح نلاحظوا هنا نضيف الكبدة تاعي بعد ما قطعتها. انا الكبدة ما قطعتهاش صغيرة بزاف. نقص النار ونخليها تطيب في غلتها وما نكثرولهاش تحرق. كما قلت لكم كما نعرفوا كامل عفوا الكبده تاع الدجاج تمتم تحرحل. في الاخير بعد ما تطيب ندير لها رشه تاع الكمون من الفوق ونقطع لها شويه تاع القزبر. اذا كانت هذه هي طريقتي في تحضير الكبده مشرمله تاع الدجاج اللي حتكون بنفس الطريقه كما قلت لكم غنمي ولا بقري. نتمنى الوصفه تاع اليوم تكون عجبتكم ونالت الرضا تاعكم. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو بزاف في روحكم الى وصفه اخرى ان شاء الله. سلام الله عليكم.